والله بيعشرك. بيعشرك؟ اي والله. زين ابنك ليش مطلعه وياك؟ هو وياي خطيه يبيع علج، همين يستفاد. طالب مدرسه؟ اي صف ثاني. اليوم ما عنده دوام، السبت عطله جبته وياي. هو يبيع علش وياي خطيه. يبيع علش، عوفه بالبيت المفروض انت تبيع وانت اللي تشتغل وانت اللي تجيبه. وغير امه قاعد تاخذه وياك يبيع علش، استفاد. اي والله. وانت شنو ما عندك حكاية على مرتك؟ اي شيء اقول لك لا يا عيابه. يعني مرارة والله، مرارة هاي مللتني والله. يا اخي ما يخالف، ابنك خطيه باردة الدنيا قاعدة بالبيت. اي شنو قاعد جار ملوك؟ والله ويا اهلي. ويا اهلك؟ اي والله. كم طفل عندك؟ والله عندي ولد اثنين وثلاث بنات. ولد اثنين وثلاث بنات. اي والله. تعال حبيبي. شلونك حبيبي؟ زين. شو اسمك انت؟ حمودي. تبي اصب حمودي؟ ثاني. ثاني؟ اي. بردان؟ لا. ها؟ لا. زين جوعان؟ لا. ما جوعان؟ بعد ما متريق. ما متريق؟ اي والله. شو وقت تريقه؟ هسه اخذ ملف. ها؟ هسه. تتريق حبيبي؟ تعال امي، تعال، بس تعال امي خل احكي وياك، تعال. تتريق؟ جوعان؟ تعال، تعال هسه انا رايقك. هسه انا رايقك، بس عوف، تعال امي هدك، ايش بك هد، هد بابا، هد بابا، هد البابا لا تخاف. انا يمك، انا يمك يا حبيبي، تعال. حجي شلونك حجي؟ حجي تعال. روح نايم الحجي، تعال يمي، تعال بس تقول لي انت شنو شلون عيشتكم وضعكم شلون؟ والله عايشين على الله. والدتي ماتت بكورونا والله. ايه؟ اي والله. تاريخ 15/3. ايه. اي والله. عليكم السلام. وجهالك؟ وياي بالبيت. طلاب مدرسه ولا لا؟ اي هو هذا يداوم واخواته ثلاثة مدرسه. الكبيرة والمتوسط. محتاجين. والله اللي يجيبونه يعني الناس من يوزعون مواد غذائية هاي يجيبونه. يجيبونه. اي والله. ذاك اليوم دزولي كرتونة مال رمضان. بيها تمن وطحين وزيت. سلة رمضان. اي والله. زين، انت ايش محتاج هسه؟ انت ايش محتاج؟ يعني مواد غذائية هاي. هل يجي منا يوزعون يضموا لي حصتي. عندك تليفون؟ والله بالبيت. حافظ رقمك؟ لا والله ما أصير. هسه اريد نتواصل وياك ونجيب لك شيء، شلون نتواصل وياك؟ انا اجيك لهنا واجيب لك الرقم منك من البيت. ماكو، شلون تجيني لهنا؟ انا راح اروح بعد ما تشوفني. اي هسه احنا نريد نتواصل وياك شلون؟ موجود انا هنا يعني اتواجد على طول. انت قاعد تفهمني لو لا؟ أي. شوف لي ورقة وقلم، خذ ورقة وقلم. ورقة احط لك رقمي. اي. ترجع البيت تدق علي. ما يخالف. تدق علي اليوم. اي. واذا ما تدق. لا دق والله. اكيد؟ اي والله. زين. اي. دق علي حتى اقدر اساعدك. يلا ما تدق علي انا ما اريد اساعدك لك. اي. انا اساعد هذول الجهال. طلع لي هذول ضحية، هذول ضحية. اي والله. والله هذول ضحية، وانتم تجيبوهم ما شاء الله وتخلفون. اي والله. هذول ضحية خطيه شنو ذنبهم؟ اي والله. استاذي هسه اريد احشد على الاطفال اللي يم بالبيت. هسه دقيقة. بس تعال تعال يم اخوي تعال. لا اعطيك رقم اليوم تخابرني. اي يلا. خلي ابنك. اكتب الرقم، اكتب الرقم. ما تعرف؟ حط هذا، حط لك رقمي هسه، اكتب. تعال على 077 11 545 666 666. خطاب، اكتب خطاب. شنو؟ اعطيني. خطاب وليس خطاب. هذا رقمي. عيوني. تخابرني اليوم. بعيني. اي. حجينا.